عندما نتحدث عن أنشيلوتي فنحن نصف مدربا حطم كل الأرقام القياسية في عالم كرة القدم. مدرب لم ولن تشفع له كل أرقامه بعد أن فقد نفسه أمام مدربين أقل خبرة منه في هذا الموسم، ودخل في حالة من الحزن النفسي والقلق التكتيكي، معلنا نهاية حقبة المدربين التقليديين، وربما بداية حقبة جديدة لا تعترف إلا بالمجتهدين ممن يحفرون عميقا بحثا عن كل التفاصيل. كيف انقلب السحر على الساحر؟ وكيف ومتى فشلت الكرة المرنة أمام الكرة الصارمة؟ أم هل مات الساحر الأفريقي الخاص بأنشيلوتي؟ بدأ كل شيء بعد الهزيمة الأولى لريال مدريد أمام غريمه برشلونة في البرنابيو ب4 أهداف نظيفة، لتهتف الجماهير وتكتب الصحف بضرورة مغادرة أنشيلوتي الضعيف والذي فشل تكتيكيا وفنيا أمام مدرب البارسا الجديد هانز فليك. ولكن قبل ذلك التاريخ لم يكن هذا هو رأي أغلبية جماهير الملك بأنشيلوتي. كانت الصحافة المدريدية تتغنى بالأرقام القياسية الاستثنائية التي حققها دون كارلو المدرب الخبير صاحب 65 عاما، فهو المدرب الأول والوحيد الذي فاز بألقاب الدوري في الدوريات الخمس الكبرى في أوروبا، وهو الفائز بجائزة ذا بيست لعام 2024 والفائز ب5 ألقاب دوري أبطال أوروبا، وهو رقم قياسي لم يحققه مدرب آخر، والذي حقق 30 لقبا مختلفا كمدرب ونسبة انتصار تصل إلى 75% مع ريال مدريد منذ عودته في الحقبة الثانية له مع الملكي عام 2021. لم تشفع كل هذه الأرقام القياسية لأنشيلوتي الذي بات يتلقى سهام الصحافة والإعلاميين في كل وقت، وأصبح أسلوبه التكتيكي المرن الذي كان محط المديح في الماضي أصبح بعد خسارته في الكلاسيكو سببا للسخرية منه. وتعمقت جراح أنشيلوتي أكثر بعد هزيمته في نهائي السوبر الإسباني ب5 أهداف لهدفين في أداء باهت ولا يمت بصلة لعظمة الملك ومكانته في عالم كرة القدم. في اللطمة الثانية كشف فليك عيوبا خطيرة في أسلوب أنشيلوتي وطريقة قيادته للفريق، وزادت هزائم ريال مدريد أمام الكبار مثل ميلان وليفربول من الأصوات التي تعالت مطالبة برحيله. حفزت هذه الأخبار المتسارعة بعض الصحف لتعقد مقارنات مختلفة بين فليك وأنشيلوتي، وكانت المقارنة الأبرز من صحيفة سبورت التي اعترفت بأن كلا المدربين يعدان من الأفضل في العالم مع اختلاف عقلية القيادة وأسلوب التدريب بينهما. ولكن السبورت فضلت طريقة فليك على أسلوب أنشيلوتي. بالنسبة لأنشيلوتي فإن نقطة ضعفه اعتماده المبالغ به على الأسماء الكبيرة في الفريق، وثباته على تشكيلة محددة لا يغيرها كثيرا سوى اضطراريا، بينما لا يعترف فليك سوى بالجاهزية والأداء، فلا يمكن للاعب يؤدي بشكل أفضل من غيره أن يترك مكانه لنجم أو اسم كبير مهما كانت جودته. فالمراقب القريب من تشكيلة فليك يلاحظ تفضيله في مراحل مختلفة لإنيغو مارتينيز وباوكو باسي على المدافع النجم رونالد أراوخو، كما أن كاسادو حصل على مكانه في التشكيل الأساسي في عدة مباريات متفوقا على فرينكي دي يونغ الذي احتاج لبعض الوقت كي يصل إلى أفضل مستوى له، وذلك هو النمط الذي يسير عليه فليك في كل وقت، وينعكس ذلك على طريقة إدارة المدربين للتبديلات والتي يتفوق فيها فليك بشكل واضح، وهو الذي لا يترك لاعبيه على عتبة الإرهاق، على العكس من معظم تدخلات أنشيلوتي التي لا تأتي إلا بعد إنهاك اللاعب أو إصابته. مثلا تم استبدال ليفاندوفسكي وهو من كبار نجوم الفريق في 24 مباراة، وخرج بدري مبكرا في 21 مباراة، بينما استبدل لامين يامال 20 مرة. أما في ريال مدريد استبدل رودريغو 19 مرة كأكثر لاعب تم استبداله في تشكيلة أنشيلوتي، وكلنا يعلم أن رودريغو ليس هو النجم الأول في مدريد. في المركز الثاني إمبابي ب17 مرة، ثم بيلينغهام 15 مرة، وأخيرا فينيسيوس 14 مرة، مما يؤكد أن أنشيلوتي يحافظ على وجود النجوم والأسماء الكبيرة في تشكيلته وبأقل عدد من التبديلات حتى لو انخفض مستواهم. لنفهم الفرق بين المدربين وفلسفتهما علينا العودة إلى عام 2016 عندما تولى أنشيلوتي تدريب بايرن ميونخ بعد بيب غوارديولا. الألمان لم يحبوه أبدا، أسلوبه الهادئ لم يكن مناسبا للاعبي بايرن، النتيجة إقالة بعد عام ونصف فقط. لحظة سقوط
مؤلمة لرجل صنع المجد في كل مكان لكنه خرج من الباب الصغير في ميونخ. أما فليك فقد كانت قصته مع بايرن مختلفة تماما. تولى الفريق مؤقتا بعد نيكو كوفاتش عام 2019. لم يكن أحد يتوقع منه شيئا لكنه فجر المفاجأة، سداسية تاريخية في موسم واحد لم يفعلها سوى برشلونة غوارديولا من قبل. لكن لماذا نجح فليك بينما فشل أنشيلوتي؟ السر كان في الفلسفة. أنشيلوتي يؤمن بأن اللاعبين هم الأهم، وأن المدرب يجب أن يكون مرنا متكيفا لا يفرض فلسفته بقوة، بينما فليك كان العكس تماما. فلسفة الضغط العالي، الانضباط الألماني الشديد، السرعة في التنفيذ. الفارق بين الاثنين كان واضحا. بينما كان أنشيلوتي يبني علاقة ودية مع لاعبيه، كان فليك يدفعهم إلى أقصى حدودهم. لكن المثير للدهشة أن كلاهما نجح بأسلوبه الخاص. فليك حول بايرن إلى آلة تدمير، لكن بعد سنتين فقط رحل بسبب المشاكل الداخلية. أما أنشيلوتي فقد عاد إلى ريال مدريد في 2021 وبهدوئه المعتاد قاد الفريق لريمونتادا تاريخية في دوري الأبطال، ليثبت أن كرة القدم ليست دائما لعبة التكتيك الصارم، بل أحيانا تحتاج إلى لمسة إنسانية. لنفهم أسلوب أنشيلوتي أكثر سنستعين بأحد النجوم ممن تدربوا على يديه، زلاتان إبراهيموفيتش، اللاعب الذي لم يحب شخصا أكثر من نفسه، الأسطورة الذي لم يقبل أن يرتفع اسم مدرب فوق اسمه، الشرس الذي انتقد غوارديولا ودخل في معارك مختلفة مع كبار المدربين واللاعبين. يصف إبراهيموفيتش فترته مع أنشيلوتي في قسم آراء اللاعبين من كتاب كارلو أنشيلوتي القيادة الهادئة قائلا: أنا لا أحكم على شخص حتى ألتقيه، كنت تحت قيادته في نادي باريس سان جيرمان، دعوني أتحدث عن أنشيلوتي كمدرب. لا أحد يمكنه أن يغضب منه حتى لو لم يدعه يلعب، لأنه ليس مدربك فقط ولكنه صديقك، يتعامل مع الجميع بنفس الطريقة. أما على المستوى الاحترافي فإذا غضب فإنه يغضب حقا. ففي إحدى المباريات ضد نادي إيفيام من الدرجة الأولى لعبنا بشكل سيء، وبين الشوطين ظننت أن أنشيلوتي غاضب. وقف أمامنا وركل صندوقا في الهواء حتى ارتطم برأسي. كان غاضبا حقا، ولكنه لا يغضب إلا في غرفة الملابس. لا يسمح لأحد بأن يرى غضبه. إنه يحترمك أمام الجميع وفي كل وقت، ولكنه يطالبك برد هذا الاحترام، وإذا لم تفعل فنحن إذن في مشكلة. اليوم نجد أنفسنا أمام أسلوبي لعب مختلفين تماما، ولكن لكل منهما فوائده. والحقيقة أن كرة القدم الحديثة تحتاج لخبرة أنشيلوتي الطويلة، الرجل الذي بدأ لاعبا مع نادي بارما الإيطالي عام 1979 ثم خاض فترة ذهبية في عالم التدريب منذ عام 95. ولكن الكرة الحديثة تحتاج أيضا للانضباط التكتيكي والفني بطريقة فليك الذي لم يكن لاعبا بارزا ولم يخض الكثير في ملاعب كرة القدم وعواصفها كما فعل أنشيلوتي الخبير. فرغم أن فليك بدأ التدريب عام 96 ولكنه لم يدرب سوى فرقا صغيرة في الدرجات الأدنى من الدوري الألماني، وقبل وصوله لتدريب بايرن ميونخ كان قد قضى سنوات طويلة مساعدا للمدربين الكبار. وحتى بعد قصة نجاحه مع البايرن كمدرب فإن فشله مع المنتخب الألماني في كأس العالم في قطر يشير إلى تذبذب نتائجه قبل وصوله إلى أرض الكتالان. ولكن أسلوب فليك حتى هذه اللحظة يثبت بأنه الأكثر إنتاجية، فهو أسلوب ألماني لا يعترف بالعاطفة، وهي أبرز ميزة في هذا الأسلوب. العاطفة التي كانت سببا في خروج تشافي هرنانديز من الباب الصغير لبرشلونة. وقد اعترف تشافي في آخر مؤتمر صحفي له بأن عاطفته الكبيرة تجاه برشلونة جعلته يتساهل في الكثير من الأمور التي كان من الضروري حسمها مبكرا. المهم هنا أن ندرك أهمية الانضباط والتعليمات الدقيقة في حسم المباريات الكبيرة، وهي طريقة فليك وأيضا طريقة تشابي ألونسو الذي نجح في نقل باير ليفركوزن من القاع إلى القمة في وقت قياسي. الآن أنشيلوتي حزين وفليك هو الرجل السعيد، وهناك مقعد واحد فقط لا يتسع إلا للبطل، واحد فقط هو من سيفوز وسيثبت أن طريقته هي الأفضل، وأنه لوحده سيستمر في مكانه بينما يغادر الآخر بدموع الخيبة والخسارة، تاركا مكانه لرائد جديد من رواد الكرة الحديثة.